جازت للشقة طبعا أول. ها شوف شو الوضع؟ وضع ترتيب. أبو حسين جازت للشقة طبعا أول مرة يدخلها، جازت له مرة. والله العظيم أول شيء إذا كان هدف من أهدافك حققته الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. هدف من أهداف خلينا بالله تصير مثل برجول. برجول يا جماعة مختفي من يوم أخذنا الشقة ومبلط هنا، على أساس أنه ماخذها لي، طالع مضبط عمره ما ينزل أبد. يا ابن الحلال انزل، قال يا أبوي شغلك ماشي وأنا هنا، خلني هنا. انا وياه برجع على الإطلاق. والله العظيم انا وياه بصير خلاص وانا منزلين وانا برجول بنختفي. ده انا اختفيت والله العظيم خلاص. كان ويانا، كان ودنا ويانا واحد في الرحلة ذي، كان ودنا المدير. عشان ما تقولون ما خربطيشن بس طلعت خربطيشن، لا هيبه ولا شيء. مسكين قاعد ينتظرنا الظهر. هلا مجهز. احنا ضيعنا البيت ورحنا القاهرة بدل ما نروح عند بيتهم. ايش فيك؟ اللي يساعدك عليك ليش ما تجي؟ آمر بعرف انا. ايش؟ بعرف انا. ايش فيك بتصيح؟ سبت شخر ولد عمي. شخار ولد عمي؟ شو ما له صوت؟ ما له صوت كذا تجربة بيت ذبحني والله، صوته مو في اذني في مخي والله العظيم. شوفه ما له صوت، شوفه ما له صوت، كأنه ملاك نايم. مدري عاند والله العظيم. انتبه تتكلم على ولد عمي مرة ثانية، فاهم؟ انتبه تتبلى عليه، ترى احنا حزامه في ظهره. قال ايش؟ قال ولد عمك شاخر. هذه ايش؟ موزة. الموزة. موزة مخلية ما شاء الله ما شاء الله. وبعد غير الموزة شوف، سيبك اللي انت كنت بتطلب. غير الموزة أهم حاجة لما تجي مصر تاكله هذه العكاوي. العكاوي شين. استريح بعد عمري، استريح استريح. حط هنا، حط هنا عشان دفقني بضغط. تعرف علي. لا اعمل لك حبيبي اوسع لك احسن لك. انا بجلس هنا. يجلس هنا، لا تخاف ما يشخر وهو جالس. هلا ومرحبا. هلا مهنوم. هلا ومرحبا. انا جلسك الحاجة الساعة 8. ارجع ارقد. النوم لخبط والدنيا خربانة. مش نسوي فطور. مش نسوي فطور حنام. بس انا توني صاحي. معناته اذا انا توني صاحي شو يصير؟ تجلس معاي لين يجيني النوم. انا ملكوف فيك. شنو؟ انا ملكوف فيك عشان تجلس تنام. شنو اسمه؟ ملكوف فيك. مو ملكوف، مكلف. ارجع ارقد. لا تجلس معي لين يجي. لا ماني مسوي سيجاره. تعرف انت اذا ما جلست معي شو يصير؟ شو يصير؟ اكسر ام الدنيا انا. كسر ام الدنيا. انا اكسر ام الدنيا. حلالك كسر شقتك. جعمين كسر شقتك. انكسر جعمين. كسر شقتك. كسر شقتي. انا ما كسرت شيء. كسر شقتي. اجل الموضوع هذا
ترى انت تكسر شقتي. ما قدرت مش قدامي، مش قدامي، كسر شقتي. كسر. افتح الباب، افتح الباب، افتح، ادخل. هذا الخمام كسر الشقة، هذا الخمام. انا ما قدرت شيء، انا ما قدرت شيء يا ابو كيف تقول انا كسرت شيء؟ هذا الخمام كسر الشقة وكسر الاباجورة. ما قدرت شيء. هذا الخمام كسر الاباجورة وكسر ما هو كسر، ما هو كسر. كسر الاباجورة اللي زي هذه كسرها. كسر. خلاص اذا بتنوم راح انام انا.